هلا بالشباب، شلونكم؟ اليوم جبت لكم مراجعة على واحدة من أكثر السيارات الناس تحكي بيها، وهي الكابرس 2013. الكابرس شكلها قوي، خاصة من الأمام، الشبك مالته عريض والمصابيح مرتبة، يعني تعطيك هيبة من أول نظرة، ومن ورا بسيطة ونظيفة، خصوصا إذا بيها جناح وصبغ نظيف وغيرها من الأشياء. السيارة بمحرك V8 6.0 لتر، يعني السيارة مو لعبة، والعزم موجود وصوت خرافي ويطربك إذا مركب اكزوزات رياضية. بس الصرفية تمشيك وتاكل بجيبك، خصوصا بالمدينة. هاي السيارة مو اقتصادية. ومن العيوب بالسيارة، أول شي إذا ما محافظين عليها راح تتعبك كهربائيا، وثاني شي قطع الغيار تكون غالية شوية خصوصا الأصلية، وثالث شي إذا ما تعرف واحد يفتهم بيها ممكن تنغش بسهولة. وإذا لقيت السيارة نظيفة وما ماشية هواي ومحافظين عليها ننصحك تاخذها انت مغمض، بس إذا تعبانة راح تصير كابوس مو سيارة. شنو رأيكم شباب؟ تحبون الكابرس أو تشوفوها أخذت أكبر من حجمها؟ وكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وسووا لايك واشتراك إذا تحبون السيارات مثلنا، والجاي بيه مراجعات أقوى.